السلام عليكم. من بعد ما شفنا داك ليكزومبل ديال لو كالكول دي شارج دو بولاريزاسيون بالنسبه لواحد السيلندر شارجي يونيفورميمون واحد الكوب، دابا غادي نشوفو اون سفير بولاريزي. واحد البروبليم هذا شي شويه ماشي بحال دوك ليكزارسيس اللي فاتو. دوك دو زيكزومبل شفنا فيهم غير سو سون دي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نطبقو غير العلاقه غوبولاريزاسيون est également une divergence de P و sigma polarisation est égal à P scalaire N. هذا بروبليم شي شويه نحسبوا فيه لو شون لو بوتونسييل لينيرجي، واخا مازال ما شفناش لينيرجي درنا لي زيكسبرسيون ديالها في الكور، نطبقوا غير العلاقه ديال العام اللي فات ونحسبوها. دونك فيه التيوريم دو غوس، ننصحكم قبل ما تخدموا هاد ليكزيرسيس ترجعوا للتيوريم دو غوس. فيه الفيكتور بولاريزاسيون ماشي لا ديريكسيون ديالها ماشي فيكس، لا ديريكسيون سويفون او ار. Donc, on considère dans le vide une sphère sigma de centre O et de rayon R constituée par un diélectrique rigide polarisé, rigide et solide, tel que, quel que soit le point M appartenant au diélectrique, à la sphère, P au point M intérieur est égal à P suivant ER, le vecteur ER en coordonnées sphériques, avec P vecteur radial, c'est-à-dire que P est porté par ER, vecteur radial et P, la norme d'ILH est égale à une constante, le module P. Première question, calculer les densités de charge de polarisation sigma P et rho P. Deuxième question, en appliquant le théorème de Gauss à une surface bien choisie, déterminer le champ E en tout point de l'espace. يعني طبق théorème de Gauss تحسب لي le champ électrique. Calculer le potentiel électrique en tout point de l'espace, يعني إلا حسبتي le champ. Donc, on peut déduire le potentiel à partir de la relation liant E et VE est égal à moins gradient V. Je fais la vidéo اللي فات. Déterminer l'énergie électrostatique dans cette sphère. يعني la sphère هذه فيها l'énergie électrostatique. لحقاش عندي le champ électrique وكاين العلاقة بين l'énergie و le champ. هادشي علاش قبل ما تشوفوا هاد الكوريكسيون ديال هاد البروبليم هذا حاولوا ترجعوا للتيوريم دو غوس. Divergence, rappel, vecteur radial, là quand on a un vecteur radial en coordonnées sphériques, P est égal à P qui dépend de R suivant ER. Mais on dit la composante suivant Oθ suivant E phi, on dit suivant ER en coordonnées sphériques. En coordonnées sphériques. Divergence ديال P ديال هذا الفيكتور اللي عندها هذه الفورم هذا كيساوي 1 sur R au carré la dérivée partielle par rapport à R de R au carré fois P de R. في حالة لا كانت P de R P qui dépend de R كتعلق ب R. إلا كانت P ما كتعلقش ب R كونستانت ممكن نخرجها في لا ديريفي، ولكن اون جينيرال P est égal à P suivant R P de R fonction de R fois OR. ديفيرجونس ديالها كيتكتب على هذا الشكل هذا. دونك الكيستيون الاولى هما لي شارج دو بولاريزاسيون. عندي داك الديليكتريك ها هو دو فورم سفيريك، لو روبير كارتيزيان هو هذا Y X O X O Y Z. Le vecteur polarisation suivant ER اللي هي بالاخضر هنايا. Le point M intérieur. OM هي la distance R. ديك l'angle entre ER l'angle بين ER و EZ هي θ. Le vecteur normal à la surface du diélectrique اللي هي la surface ديال السفير هي N. dirigé vers l'extérieur, dirigé vers le vide لأن هنايا كاين à l'extérieur كاين le vide. N est égal à ER لحقاش في l'essentiel ER هما راه دي فيكتور unitaires. مزيان. دونك repolarisation est égal à moins de divergence de P هادي شفناها. دونك moins de divergence P نعوضها هي P fois OR اللي هو هاد لا فورم هذا. P راه كونستون دونك est égal نعوض نطبق هاد لا ديفينيسيون هذا هي moins 1 sur R au carré avec le moins عندي هنايا moins 1 sur R au carré. La dérivée partielle par rapport à R de R au carré fois P, P constante, donc je peux sortir P de la dérivée, donc moins P sur R au carré. La dérivée la dérivée par rapport à R de R au carré. بحال لا ديريفي ديال x au carré هي 2x، لا ديريفي ديال r au carré par rapport à r هي 2r. نسامبليفي بواحد r غتمشي وتبقى لي moins de p sur r. هذا هو repolarisation، لا densité de charge de polarisation اللي هما متوزعين في لو فوليوم. سيغما p est égal à p scalaire n. P scalaire n, P هي P fois OR, le vecteur normal راه قلنا dirigé vers l'extérieur هي OR, OR scalaire OR هي 1 donc est égal à plus P. Donc le dispositif est équivalent à une distribution de charge de polarisation. هاد la répartition كاين la répartition en volume ou la répartition en surface. هاد les charges موزعة في la surface le volume. En volume
repolarisation, la densité de charge de polarisation ρ P est égale à moins de P sur R, P la constante, هي لقيناها. Sigma لقيناها هي plus P. Donc en surface est égale à plus P. Deuxième question, اللي طلب مني نطبقوا التhéorème de Gauss. On applique le théorème de Gauss. Théorème de Gauss, شنو كتقول لك؟ Le flux du champ électrique E à travers une surface fermée, هي la surface de Gauss. هذه la surface اللي قالك bien choisir، خصك تحددها مزيان، bien déterminer. La surface de Gauss est égale à la somme des charges intérieures de cette surface، يعني la surface de Gauss divisée par epsilon de 0. هذه هي التhéorème de Gauss اللي شفتو العام اللي فات. Donc عندي symétrie sphérique. عندي symétrie sphérique. Donc par raison de symétrie les symétrie sphérique, le champ est radial. إلا بغيت ديتايو مزيان غتاخدو واحد دو بلان دو سيميتري، كتعرفوا بلي لو شون E est appartenant au plan de symétrie عكس لو شون B اللي perpendiculaire au plan de symétrie. لو شون magnétique، لو شون électrique دايما كينتمي لو بلان دو سيميتري. دونك E كينتمي لو بلان دو سيميتري، غتحدد دو بلان دو سيميتري E appartenant à l'intersection de ces deux plans. هاد لي دو بلان دو سيميتري غتخرج لك لو فيكتور ER. l'intersection ديال هاد لي دو بلان دو سيميتري ديال لا ديستريبيسيون دو شارج غيعطيك هو ER. alors le champ est porté par ER. ولا ما بغيتيش تعقد وتكثر الكلام بزاف، عندنا symétrie sphérique. alors le champ E est radial, donc il est porté par le vecteur ER. donc par raison d'invariance يعني عندي le champ en coordonnées sphériques، عندي la coordonnée R et la coordonnée θ et la coordonnée phi، عندي R و θ و phi. عندي par raison d'invariance le champ ne dépend que de R، يعني ما كيتعلق الا بلا كوردوني R. علاش؟ لان الا رجعت للصفيغ اللي عندي هنايا ها لونغل تيتا، الا درت لا بروجيكسيون ديال ام في هذا لو بلون هنايا، ها لو بوين لا بروجيكسيون هنايا، هاد لونغل هادي مع هذا هي في. دونك توت روتاسيون دونغل تيتا، يعني هاد لو سيستيم هذا، هاد الصفيغ هادي اي انفاريونس بار توت روتاسيون دونغل تيتا اي توت روتاسيون دونغل في. c'est-à-dire que le champ E ne dépend que de la distance R، que la coordonnée R، يعني كيتعلق غير بلا بوزيسيون دو بوين ام، غير بلا ديستانس R. الا كانت ام هنايا غتجيني R هكذا، الا كانت ام في هذه الحاله اللي مثلت هنايا R، يعني لو شون نو ديبون كو دو R، ما كيتعلق الا بلا ديستانس R، بلا كوردوني R. هذا لي ريغل دانفاريونس. دونك لا سيرفاس دو غوس، دونك بار هاد لي دو بوين هادو اللي عندي هنايا، غنقول باللي لا سيرفاس دو غوس est une sphère de centre O et de rayon petit r، ماشي grand R هو لو rayon ديال لو ديليكتريك سفيريك. هنايا هذه لا سيرفاس دو غوس، هادشي شفتوه العام فايت. دونك لو فلو دو شون الكتريك ا ترافير لا سيرفاس دو غوس اللي هو لا سيرفاس دو غوس هي واحد السفير، دونك هو او سكالير دي اس، او اللي هو او ار سويفون او ار، دي اس اش قلنا على الدي اس، هي الدي اس هو لو فيكتور نورمال. لو فيكتور نورمال بالنسبه لا سفير هي او ار، او ار سكالير او ار هي واحد. دونك او ار راه كونستون في السفير لان ما كتعلق الا بار بالنسبه لا سيرفاس دو غوس، سفير دوريون ار، لان ار كيبقى فيكس. دونك او ار اي كونستون، دونك جو بو سورتير او ار دو لانتيغرال، غتبقى ليا لانتيغرال سور لا سيرفاس دو غوس دي اس. لا سيرفاس ديال السفير دو غوس، لا سيرفاس ديال هاد السفير هادي ديال لا سيرفاس دو غوس، هاد السفير دو غوس هادي دوريون ار، لا سيرفاس ديال واحد السفير هي 4 بي ار او كاري. كاين شحال من واحد غيدير هنا غروند ار او كاري، لا كنانتيغري في لا سيرفاس دو غوس اللي لوريون ديالها هو بوتيت ار. دونك 4 بي ار او كاري هو هاد الانتيغرال هذا اللي هي لا سيرفاس ديال غوس اس جي فوا او ار، هذا هو لو فلو. غيبقى ليا لو شون باش نطبق التيوريم دو غوس خصني نحسب لو فلو ونحسب لا سوم دي شارج انتيريور. دونك باش نحسب لو شارج انتيريور اون ديستينغ دو كا. سي ار est inférieur à R, c'est-à-dire que le point M est situé à l'intérieur du diélectrique sphérique. لا كانت M في ها سفير، هذا الديليكتريك اللي رسمت لكم بالزرق دو ريون غران ار، سفير دو غوس في هذه الحاله لا كانت لو ريون ديالها صغر من ار، يعني كاين غير في الانتيريور اللي هي بالحمر. في هذه الحاله عندي لي شارج اون فوليوم وعندي لي شارج اون سيرفاس اون جينيرال، ولكن في هذه الحاله هنايا لي شارج دو بولاريزاسيون كاينين في لا سيرفاس وفي الداخل ديال الديليكتريك اون فوليوم. في هذه الحاله ما عنديش غير لي شارج انتيريور ديال هذا السفير اللي بالحمر، كاين غير لي شارج اون فوليوم كي دو بولاريزاسيون اون فوليوم. اما لي شارج اللي كاينين في لا سيرفاس هنا اللي في هذه لا سيرفاس اللي بالزرق اللي هو الديليكتريك اللي رمزت ليه بالزرق، ولا سيرفاس دو غوس اللي هي بالحمر، كاينين à l'intérieur de la surface de Gauss. La somme des charges intérieures de la surface de Gauss هما غير les charges de polarisation en volume. Sigma en volume هي ρ dV. Donc la somme des charges à l'intérieur هي l'intégrale triple في الفوليوم ديال الفوليوم
repolarisation dv. Repolarisation هي moins 2p sur r dv en coordonnées sphériques اللي هو r au carré sinus θ dr d θ d phi. هذا هو الدي في ان كوردوني سفيريك، وهذا الشيء باش كنصحكم ترجعوا تشوفوا لي زيليمون دو سيرفاس ولي زيليمون دو فوليوم في لي 3 سيستيم دو كوردوني. دونك دو بي كونستونت غنخرجها، ار مع ار غتمشي واحد ار غتبقى لي ار وحده دي ار، غنسيباري لي زانتيغرال لحقاش هما دو سون دي فاريابل انديبوندونت. دونك لانتيغرال من 0 لار دو ار دي ار. علاش درت؟ لان كنانتيغري في لا سيرفاس دو غوس، يعني كاين غير لداخل هنايا. شحال من واحد غيدير هنايا غروند ار، رانا حدي غير هنايا ار راه صغر قطعا من ار، راه انفيريور ستريكتومون انفيريور دو ار، يعني كاين انا غير هنايا ما كنوصلش لهاد البلاصه هنايا، هاد غروند ار كاين غير في الداخل الانتيريور، يعني كيفاري غير من 0 لار. هاد ار كيفاري من 0 لار. الوغ هذا كيساوي من 0 لار دو ار دي ار سينوس تيتا دي دو تيتا، ولكن تيتا ماش كتفاري اون كوردوني سفيريك من 0 ل بي، وفي كتفاري من 0 ل 2 بي. دونك راه قريتو لي كوردوني سفيريك، قريتهم في ليليكتريسيتي 1 في ليليكتريسيتي 2 احتاجيتوهم، قريتهم في لا ميكانيك دو بوين، قريتوهم في لا ميكانيك دو سوليد. دونك راه خصكم تكونوا عارفينهم، امبوسيبل ما تكونوش عارفين هاد لي سيستيم دو كوردوني. دونك تيوريم دو غوس شنو كتساوي؟ كتقول لك لو فلو دو شون الكتريك اللي هو هذا لقيناه كيساوي لا سوم دي شارج انتيريور اللي هما هادو. الا حسبت 2 بي لانتيغرال ديال ار دي ار من 0 ل ار هو ار او كاري سور 2، لانتيغرال من 0 ل 2 بي سينوس تيتا دي 2 تيتا. لا بريميتيف دو سينوس هي موان كوسينوس، موان كوسينوس كروشي من 0 ل بي اللي هي 2. هاد لانتيغرال هذا هو هذا 2، لانتيغرال من 0 ل 2 بي دي في تيغال 2 بي. دونك هذا غتمشي واحد جوج مع جوج، هاد جوج غتمشي مع جوج، غتبقى لك جوج فوا جوج هي 4 بي، افيك لو موان اللي عندنا هنا هي موان 4 بي فوا بي ديال البولاريزاسيون. هاد البي هذا العدد اللي هو قريب ل 3.14 3.14 ولا شي حاجه بحال ما هكذا، بي فوا ار او كاري. حضي مع لي بورن هادو، لي بورن درتهم هنايا بالنواغ باش تحضيو معاهم لي بورن، ما غاديش ندير هنايا غروند ار، حدنا غير حنا كاينين غير في الانتيريور، الا وصلنا ار راه ندخلوا في الاكستيريور. دونك غتمشي واحد 4 بي ار 4 بي غتمشي مع 4 بي، ار او كاري غتمشي مع ار او كاري. اش غيبقى ليا؟ او ار كيساوي موان بي سور ايبسيلون زيرو، موان بي سور ايبسيلون زيرو. اش قلنا على او اون فيكتور بفيكتور او بور ار انفيريور ا ار هي موان بي سور ايبسيلون زيرو الموديل ديالها او دو ار سويفون او ار بي فوا او ار. نسى عليك لو موان بي او ار هي لو فيكتور بي افيك لو موان اللي عندي هنايا هو موان بي سور ايبسيلون زيرو، موان بي سور ايبسيلون دو زيرو. دونك هذا هو لو شون كريي à l'intérieur نسميه او انتيريور. دابا طبقنا لو تيوريم دو غوس. دوزيام كا اللي عندنا هنايا هي في الحاله الثانيه، هي الحاله الثانيه، الحاله الثانيه ديال او ديال ار سوبيريور ا ار بوتيت ار. في الحاله الثانيه دوزيام كا اللي هي دوزيام كا اللي هي ار، كنحسبوا دابا لو شون ار كبيره بزاف، كبيره على ار. الحاله الثانيه دونك اليكستيريور لا سيرفاس دو غوس اللي هي بالحمر، والديليكتريك اللي هو بالزرق هنايا، ها بوتيت ها غروند ار ديال ديليكتريك وها بوتيت ار ديال لا سيرفاس دو غوس. فهاد الحاله شنو هما لي شارج اللي عندي؟ انا دابا على برا ليكستيريور عندي لي شارج اون فوليوم اللي لي دونسيتي ديالهم غو بي، ولي شارج اللي كاينين في لا سيرفاس ديال ديليكتريك اللي هما سيغما بي، دونسيتي ديالهم سيغما بي. دونك لا سوم دي شارج انتيريور تيغالا لي شارج دو بولاريزاسيون اون فوليوم بلس لي شارج دو بولاريزاسيون اون سيرفاس. اشنو قلنا على لا سوم دي شارج دو بولاريزاسيون؟ دائما كيساوي زيرو. لا سوم دي شارج دو بولاريزاسيون اي تيغال زيرو. نديمونطريو عليهم. اشنو قلنا؟ سيغما بي اس لي شارج في لا سيرفاس هما سيغما دي اس، هو الانتيغرال دوبل في لا سيرفاس ديال سيغما بي دي اس. سيغما هي بلس بي دي اس. اشنا هي دي اس في هذه الحاله؟ هي لا سيرفاس ديال ديليكتريك هي 4 بي ار او كاري. اشنو قلنا على كيو بي في عاد دابا؟ حسبناهم هي موان 4 بي بوتيت ار او كاري، ولكن في هذه الحاله انا اليكستيريور، في هذه الحاله اليكستيريور يعني ار، يعني هاد بوتيت ار راه كبر من غروند ار، ما غاديش ندير بوتيت ار، يعني لي شارج اللي كاينين هنايا غنحسب غير لي شارج اللي اليكستيريور، يعني على برا. كنت انا دابا على برا ار كبر من بوتيت ار كبر من غروند ار، دونك غندير غروند ار او كاري. الا جمعتي هذه مع هذه لاحظ هنا بلس هذا هو هذا، دونك هذا زائد هذا كيساوي زيرو. لا سوم دي شارج على الانتيريور ايتيغال زيرو، دونك او دو ار ايتيغال زيرو. الا كانوا لي شارج انتيريور كيساوي زيرو، دونك او دو ار ايتيغال زيرو. دونك غنجمعوهم هادو في واحد ريزومي. دونك او انتيريور
au point M, la quinte M située à l'intérieur du diélectrique est égale à moins P sur epsilon 0. À l'extérieur est égal à 0. Donc le calcul du potentiel. Le potentiel, on a la relation اللي كتجمع بين E ou V et E est égal à moins grade V. Puisque E ne dépend que de R, alors V ne dépend que de R. E est porté par ER, يعني les composantes suivant Eθ ou suivant E ما كاينينش. يعني هذا moins كاينه. الغراديان قلت لكم رجعوا شوفوا الغراديان هي moins la dérivée partielle de V par rapport à R suivant ER. اشنو قلنا على E كيساوي هو ER suivant le vecteur ER. غتمشي ER مع واحد ER يبقى لي moins la dérivée de V. مشيت من la dérivée partielle dérivée droite. Donc moins la dérivée de V par rapport à R fois ER. هايدي قدامكم moins la dérivée de V de R, donc moins la dérivée de V par rapport à R est égale à E de R. Alors D de V est égal à moins ER fois D de R. وعندنا جوج ديال الحالات عاوتاني à l'extérieur et à l'intérieur. نبداو بالدوزيام كا. Si R est supérieur à R, donc E de R est égal à 0. إلا كان E كيساوي 0. إلا كان E كيساوي 0 في هذه الحالة. إلا كان E كيساوي 0, dV est égal à 0. مزيان. إلا كان E كيساوي 0 alors dV est égal à 0. إلا كانت dV est égal à 0 يعني لا ديفيرونسيال ولا ديريفي كتساوي 0 عندك لا فونكسيون كتساوي كونستونت يعني V كيساوي واحد لا كونستونت نسميها C1. ناخذ واحد الكونديسيون كما كنتو كتشوفوا العام اللي فات on suppose que V quand R tend vers l'infini يعني V في l'infini il n'y a pas de charge donc V est égal à 0. إلا كان V في l'infini est égal à 0 يعني C1 est égal à 0 donc V à l'extérieur est égal à 0. V pour R est supérieur à grand R est égal à 0. يعني نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا كونديسيون هذا. نشوفوا الحالة الثانية دابا. بروميير كا. في البروميير كا شنو شفنا؟ pour R صغير من R pour R inférieur à grand R E de R est égal à moins P sur epsilon de 0. Donc D de V est égal à E de R اللي هو هذا moins P sur epsilon 0 fois D de R. Alors V est égal à l'intégrale de dV est égal à l'intégrale de moins P sur epsilon 0 fois D de R. Moins P sur epsilon 0 constante, l'intégrale ديال dR هو R. On dit moins P sur epsilon 0 fois R plus واحد la constante نسميها C2. La constante C2 est déterminée à partir de la condition de continuité du potentiel. C'est-à-dire que le potentiel est une fonction continue. Surtout, R est égal à grand R. Alors, V de R moins est égal à V de R plus. شنو كتعني؟ يعني V يعني la limite à droite est égale à la limite à gauche. La limite à gauche est égale à la limite هنا. La limite à gauche est égale à la limite à droite. شفتي واحد لا فونكسيون كتكون كونتيني par exemple واحد f de x est continue au point x est égal à x0 c'est-à-dire la limite en x0 plus est égal à la limite en x0 moins. Donc le potentiel est continu هنايا pour la droite v de r moins هو هذا يعني نعوضوه في هذه الحاله نعوضوه في v هنايا بغراند ار نعوضوه بغراند ار يعني الصوره ديال R بالدالة V يعني moins P sur epsilon 0 fois grand R plus C2 اللي هي درنا هنايا moins P sur epsilon 0 fois grand R plus C2 كتساوي le potentiel V de R plus V à l'extérieur est égal à 0 لقينا عاد دابا بداك لا كونديسيون اللي وضعنا est égal à 0 alors C2 est égal à plus P sur epsilon 0 fois R donc V de R inférieur à R à l'intérieur V intérieur est égal à moins P sur epsilon 0 fois R plus la constante C2. هو ده هنايا. Donc نعوض C2 بهذا الشيء اللي لقيت هنايا. Donc moins P sur epsilon 0 fois petit r plus P sur epsilon 0 fois grand R. دابا غير كنعوض la constante C2. Alors V de R inférieur à R est égal à نفactoriser P sur epsilon 0. Donc P sur epsilon 0 fois R moins grand R. دونك اشنو قلنا باللي نعوضوا لا كونستانت C2 لقيناها هي بلس بي سور ابسيلون 0 فوا غراند ار دونك في à l'intérieur est égal à moins P sur epsilon 0 petit r plus C2 نعوض هذاك الشيء اللي لقيت هي هذه دونك نعمل P sur epsilon de 0 P sur epsilon de 0 facteur de r moins petit r دونك الكيستيون 4 قال لي حدد لينيرجي الكتروستاتيك اشنو كنعرفوا على لينيرجي الكتروستاتيك كنعرفوا باللي دي او بي سور دي في درتوها العام فايت اللي هي لينيرجي لا دونسيتي دو لينيرجي
la densité de l'énergie par unité de volume, l'énergie par unité de volume, dit UP sur dit V est égal à 1 demi fois epsilon 0 fois E au carré, le champ au carré, le champ total. Donc dit UP شنو كتساوي من هذه العلاقة هي 1 demi fois epsilon de 0 au carré fois dV. عندي dV الفوليوم 3 dimensions donc غادي الا بغيت نانتيغري غندير تريبل انتيغرال donc UP 1 demi epsilon 0 كونستانت غتخرج تريبل انتيغرال في الفوليوم ديال او كاري فوا dV. لأن الميليو ديليكتريك كاين في لو فيد هي 1 demi epsilon 0 فوا l'intégral le champ à l'extérieur est égal à 0 غيبقى لي غير le champ à l'intérieur au carré fois dV. donc هي UP est égal à 1 demi epsilon de 0 E intérieur راه E en vecteur au carré راه بحال درت E au carré بحال هاد الفيكتور راه هي E سكالير E راه عدد هذاك ماشي فيكتور شحال ما غادي يحسب لي فيكتور لأن لينيرجي راه سكالير دونك E au carré راه سكالير ماشي فيكتور دونك هي P au carré sur epsilon 0 au carré علاش لأن E intérieur هو P moins P sur epsilon 0 avec au carré غتمشي ديك لو موان هي P au carré sur epsilon 0 au carré fois dV P constante epsilon 0 constante غنخرجها غيبقى لي l'intégral dV في الفوليوم ديال الديليكتريك اللي هو لو فوليوم ديال الديليكتريك اشنو كيساوي دونك 1 دومي غتمشي واحد الابسيلون مع ابسيلون هنايا دونك 1 دومي بقى لي ابسيلون 0 لتحت بي او كاري الفوليوم ديال الديليكتريك هو هذا الفوليوم ديال الديليكتريك هو الفوليوم ديال واحد سفير اللي هو 4 تيير بي غراند ار او كوب غتمشي واحد 2 مع واحد 2 هنايا ديال 4 غتبقى لي 2 sur 3 epsilon 0 بي او كاري فوا ار 3 دونك هذه هي لينيرجي الكتروستاتيك اللي كاينه في هذا السفير هذا. نتمنى انكم تكونوا فهمتيو هذا البروبليم هذا ليكزيرسيس هذا. المهم كيبدا يوضح لكم اشنو شفنا في هذا كيوضح لكم داكشي اللي شفنا في الكور دوك لي ديمونستراسيون ديال لي شارج دو بولاريزاسيون كيفاش نحسبوا لو شون ا لانتيريور ا ليكستيريور لو بوتونسييل طبقنا لو تيوريم دو غوس باش نحسبوا لو بوتونسييل لو بوتونسييل درنا لا ريلاسيون كي ليي لو شون اي لو بوتونسييل وكاين ممكن نحسبوا لو بوتونسييل بلا ريلاسيون دو بواسون اللي هي لابلاسيان ديال في بلس غو توتال سور ابسيلون دو 0 est égal à 0 لا ريلاسيون دو بواسون غير شويه طويله مادام اننا حسبنا لو شون نحسبوا لو بوتونسييل بالطريقه السهله. هنا في هذه الحاله ما خديناش بي يونيفورم او موديول ولكن لا ديريكسيون ديالها كيتغير داكشي علاش لقينا غوبولاريزاسيون شحال من واحد غيحسب لي الموديول ديالها كونستانت راه غادي تساوي 0 لا راه لا ديريكسيون كيتغير راه اون كوردوني سفيريك فاش خدامين دابا هنايا. نتمنى تكونوا فهمتيو هذا حتى ليكزيرسيس الجاي ان شاء الله نشوفوا شي سيلندر اولا شي حاجه حيت داك ليكزومبل اللي درنا ديال السيلندر درنا فيه غير داك الديسبوزيتيف ما حسبنا لا لو شون لا والو درنا غير ديسبوزيتيف ايكيفالون